للسما في الماء هكذا. والله جميل. بعد هذه تحيا القصبة toujours، تحيا القصبة toujours هكذا. قال لك تحيا القصبة. قال لكم اعطونا شوية اللي تساع. هيا جماعة الخير اعطونا شوية اللي تساع. سيس ولدي مزيان الصومي لا بابا. قال لك تحيا la famille السبع. قال لك بالربيع وبالربيع للصباح بابا. قال لك ربي يرحمه ويوسع عليه. قال لك تحية لي خويا علي، وراك خوك علي هذا. روح علي نشوفوك اخويا، شاد كرسي وشاد كابا، هو شنو الخير اخويا. يحيى علي من عندي انا. قال لك يا famille سبع للصباح، الزيادة قال لك على السبع ربي يرحمه. قال لك يحيى ساعد قاعدة وحده بابا. قال لك هذه الصومين نقفل بها 5 ملايين يا بابا. قال لك كانت لميمة لا كنت ناكل كسرة هنا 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 زهري يا زهري. هاي الصبيبة عطونا تصفيق على فتح هاي ديالي. هاي من راحت لميمة وليت ناكل كسرة هنا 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 يرزق اخويا.